بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم شيرات، خوتي وخواتاتي كاع اللي راهم يشوفوا الفيديو تاعي، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله نلقاكم هذا الفيديو في اتم الصحة والعافية نتوما وكاع ناسكم وغاشيكم وحبابكم. اليوم كما تشوفوا جيت درت معكم الوصفة هذه اللي هي دايرة ضجه كبيرة في المواقع، واللي هي الموسكوتشو تاع الاعراس. الموسكوتشو غير هو la base، غير هي شواله، غير الديكور شوية يتبدل زعما. والمهم قال لك زعما هم يديروها في الاعراس وكل شيء باش ينقصوا شوية على التكاليف، ربي يعاونهم. نروحوا نفوتوا نشوفوا الوصفة تاعنا. هنا شديت انا درت 4 حبات بيض، هنا تقدروا ديروا 3 الا كانوا كبار. درت هنايا اش غادي ندير انايا، ما غاديش ندير la vanille، هنا درته بال flan. ديت وحده تاع ال flan هذه تاع 50 غرام، شوفوا شحال عطات لي هنايا، وغادي نزيد نعمر هذاك الكاس سكر. تسمى فهمتوني، تما ما درتش la vanille، درت 50 غرام هذيك اللي كانت عندي تاع ال flan vanille، زدت كملت الكاس عمرته بالسكر ونخلطوه هكا في الاولى. والشيره تاني درت القرصه تاع الملح. نخلطو هكا في الاول بال fouet. تبغي تكملي اختي بال fouet الا عندك الوقت كملي بال fouet، الا ما عندكش الوقت كيما انايا بغيتي تخفي كلشي. على بالنا الفترة تاع امتحانات وكل شيء تاع الصغار ربي ينجحهم. درت انايا هكا بال batteur، sinon تقدري تكملي غير بال fouet ولا بالفرشيطه. هنا دروك شديري ديري اختي، جيبي الكاس تاع الزيت تاعك، كاس زيت نفرغو على دفعات 3 خطرات ولا 4، ونديرو بال fouet ولا بال batteur بالشي اللي كنتي تخلطي به كيما هكا حتى نكملو هذيك الكمية تاع الزيت. ومن بعد كي كملنا هذاك الكاس تاع الزيت، دروك ندو كاس تاع الحليب. هنا كاين اللي يدير الياغورت، كان كل واحد شي يبغي. انا درت كاس تاع حليب، كاس كيما تشوفوا تاع الحليب تاني كيف كيف على 3 خطرات ولا 4 هكا. نخلطو هكا، ما نكثروش بزاف التخلاط. ومن بعد نوجدوا الفرينة. هنا ندو بنفس الكاس اللي كينا به، ندو 2 كيسان ونص فرينه. انا دات لي 2 كيسان ونص، بصح شواله بدو بزوج كيسان وبعد تشوفوا. ومع هذوك 2 كيسان فرينه عندنا 2 ساشيات تاع فرفاره ولا الخميره الكيميائية. 2 كيسان قلت لكم، دو في الاول 2 كيسان، ديروا كاس الاول هواله، ما تنسوش خواتاتي تغربلوها. الكاس الاول درنا معاه 2 ساشيات تاع la levure ولا تاع الفرفاره، نصفوها كيما هكا. ومن بعد نزيدو نوجدوا الكاس الزاوج، وهنا نحركو غير بال fouet. ça y est دروك ال batteur ما نسحقوش دروك يبدا على بالكم تتزربع عندنا الحالة وكل شيء، نديرو غير بال fouet. دروك نزيدو ندير معكم الكاس الزاوج. انا قلت لكم دات لي 2 كيسان ونص. خاش على بالنا الفرينة كاين انواع تاع الفرينة، كاين اللي تشرب كاين اللي ما تشربش، ça dépend. نتوما بدو بزوج كيسان وشوفوا. دوك نوريكم كيفاش تعرفوا خواتاتي الصغارات المبتدئات كيفاش تعرفوا القوام تاعها وتحبسوا. هنايا نزيدو نكملوا هكا بال fouet كما كنتو تشوفوا راهي خفيفة، غادي وحدكم تعرفوها بلي راهي خفيفة. هنا زدت لها نص كاس، انا زدت نص كاس هنا قسمته برك على 2 خطرات، خاطش قلت ندير ربع ومن بعد نشوف ساعة لقيت روحي زايدة نص كاس. نخلطو كيما هكا، المهم نحركو. هنا تتشوفي، شوفي تتحصلي على هذا القوام. شوفي كيما كتشوفي هنايا هاولا، هنايا كي ترفديه تقدي تكتبي، ماشي غير تكتبي 8، تكتبي 88. شوفي ها normal هكا كي تكتبي هذيك 8 كي شغل ما تفاصلكش. يعني كتبت انا كاع 88 وقعدت normal. هنا المهم تعرفي باللي القوام تاع الموسكوتشو تاعك راه علامة. هنا اش ديري، روحي جيبي ال moule تاعك، اي moule موالفه تخدمي به، ماذا بك ما يلصقش، فوتي عليه شوية دهان شوية فرينه هكا، درزري عليه مليح الفرينة. وماذا بك استعملي هذا المغرف تاع السيليكون باش تكرطي هذيك البسينه، ما تخلو والو في البسينه، كلشي يتكرط على بالكم. لا شي زعما هاد المغرف مليحة في الصوالح هادو. هنا اش نديرو، نديرو الخدمي نفوتو عليه كيما هكا باش يجينا كيما نقولوا حنايا مهوي، يجينا مفشش. وهنايا الشيرات رانا شاعلين الكوشة كاع ملي بدينا نخدمو شعلنا الكوشة على 180 درجه. دروك شنو نديرو، ندخلوه الكوشة، خلوه يطيب على هوا كيما يقولوا، ديريه في الرف الوسطاني وخليه كي تشوفيه يتحمر لك من الطروفه شعلي له من الفوق، خاطر تحمر وحده بلا ما تشعلي له. هنا المهم اللي ما عندهاش الشبكة كيما كيفي، انا ديت سله كيما هكا باش نقلبه فيها، ما عنديش هذيك الشبكة هذيك تاع الكاطو. المهم كيف كيف خواتاتي، غير قد هنا هذه على الدور تاعها كيما نقولوا باش يتهوى، ما تحطيش direct في طوبسي direct كي شغل ما يتهواش، قادر يتعجن لك ولا. هنا كي توالي شوية عاود رديتها في الطوبسي هكا عادي normal. انا نبغي نخدم على هاد الجهة، ما نبغيش نخليه مقلوب. دروك هنايا اش غادي ندير، هنايا ذوبت شوية تاع الشيكولا البيضاء. هكا. ما زدت لها، درت لها غير شوية تاع زيت، ما درت لها لا حليب لا والو، هي بيضاء اصلا. المهم درت لها هنايا شوية تاع الزيت كما راكم تشوفوا، وزينت بها. انا التزيين اختياري، تبغوا ديروا بيضه، تبغوا ديروا شوكولا القهويه، تبغوا تدردروا عليه غير سكر glacé normal يجيكم عادي، التزيين يبقى اختياري. وها هو الشكل النهائي هنايا كما راكم تشوفوا. درت لها هذاك الوردات بالشونتي هذوك. المهم جا واحد المسكوتشو هنا قلت لكم خواتاتي يجي علامة، اللي بغات زعما تديه في يدها هكا. هنا خواتاتي قلت لكم يجي علامة كما كنتو تشوفوا، زعما حاجة مليحة تقدي تنجمي تدي في يدك هكا، تكون مناسبة ولا ان شاء الله. على بالنا جاي الصيف وجايين مناسبات ان شاء الله ربي يكثرهم. اللي بغات ديرة مشروع تاني كيف كيف مربح ما شاء الله، تقدي كيما الحبة هذه تجيك واحد 70,000 ولا. المهم اللي بغات تخدم به عرسها، اللي بغات نقول لك انا ما تسمعي الهضرة تا واحد، ديري اللي يخرج عليك. راهم داروا الكاطو الله الله واللوز والجوز، ومن بعد هضروا فيهم الناس، تهدر. اللهم كل واحد يدير مخروجه وربي يسهل عليكم. ما تنسونيش بال j'aime وتهلاو في رواحكم.